هذا مالو لاح لي الدراري هنا ولادو. السلام عليكم. خو رشيد، ريبوا لي الدار. اخو رشيد، شد عندك المخده، شد عندك المخده، ريبوا لي كلشي. لا حول ولا قوه. ريبوا لي كلشي اخو رشيد. ويلي. والله اخو لا ريبوا لي كلشي، بلاتي نشرب اخو. لا حول ولا قوه الا بالله. ريبوا لي الدار اخو رشيد، ريبوا لي اخويا. فين غادي نزيد؟ راه المخده هنايا. ما علموكش؟ ما علمونيش اخويا. ما علمو، وانت زعما راه الدار ملكو ديالك. فين اخويا؟ راه خلاو لي والو. فين غادي نزيد؟ فين غادي نزيد اخويا رشيد؟ وهاد الوليدات مساكن. ما عندي فين. الشباب والمدرسه وكتوبه. غنديهم اخويا رشيد؟ وكي دايرين دري مع القرايه؟ انت فين القرايه؟ راه حبسوها ليا. فين غندير؟ فين نقريهم انا؟ جاوني حتى في هاد الشتا ديال الليالي داخله عليا. فين غادي نزيد؟ ولا قوه. فين غادي نزيد اخويا رشيد؟ اقول لي انت من الناس ديال المدينه. انا من هذوك الناس. الدار عندك ثلاثه طبقات اصاحبي. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. قالوا لك غادي يعطوك الاستفاده. فين الاستفاده؟ تنموت انا اخويا رشيد، غادي يعطوني الاستفاده؟ شد المخده، امك مشات عند امها. لا حول ولا قوه. شد، الله يرزق السلامه اخويا رشيد، رانا وليت نقفقف. لا حول ولا قوة إلا بالله. خو رشيد، ما بقى عندي فين نزيد اخويا. جاوني على غفله وقال لك خويا. لا حول ولا قوة إلا قال لك خويا، خويا فين غادي نخويا اخو رشيد؟ فين غادي نوصل لهم واحد ال message اخويا. وصل اخويا، رانا مكرفس اخو رشيد، على وعسى يعيط لي غدا يعطيني. قسما بالله العلي العظيم هذا الشيء اللي كيوقع اليوم في المغرب الى عيب، عيب، وصمة عار. لا حول ولا قوة. مزيان بلادنا تصلح، مزيان تغير، ولكن الراعي واحد شويه. راه فصل الشتاء، راه كاينين وليدات كيقراو، راه كاين الموسم الدراسي، كاينين عيالات مراد، كاينين اباء مراد، كاينين والدين. هزيتوا عباد الله من حدا البحر، من نهار تزاد هو كيعرف البحر، لحتوم في الهراويين وما جاورها. الهراويين. الناس كانت كتعرف مسكينه على البحر. ولاد المدينه غادي يوليو ولاد العروبيه. الناس عندها ملك، عندها ثلاثه طبقات وربعه، ولات غادا تخرج appartement وبزز. الناس بولادها دابا وفصل الشتاء وكتخرجوهم من الزنقه. كيجي واحد كيقول لي راه خاصك تخوي، خاصك تخوي. كيخسروا على المغربي والمغربيه مسكينه، خاصك تخوي. فين غنزيد؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. على الأقل تكون المراعاة، تكون فيكم شوية ديال الإنسانية، وتختاروا الظرفية المناسبة وتعلموا الناس، ولو أنه ما كاينة في حتى شي دولة تخرجوا عباد الله للزنقة تا تبنيو لهم نتوما عاد تعطيوهم، تا تبنيو لهم عاد تعطيهم. والناس راه في الزناقي دابا. والله الا في الزناقي راه الناس راه باعوا الثلاجات ب2 ريال، باعوا الفرارن ب2 ريال، باعوا ب2 ريال. لا حول ولا. اما الدراري في المدارس مساكن. مشاو. لا حول ولا قوه الا بالله. الله يرد بينا، الله يرد بينا اخويا. واحد 400 ريال اخويا، عطيني بعدا واحد 400، الله يرحم الوالدين. لا حول ولا قوه. جلس انت.